كنت عم فكر أقول لشيرين تيجي تشتغل هون. أنا وهالشيطانة مستحيل نشتغل بنفس المكان. لوين رايحين معلم؟ لمديرية الأمن. بس مو رايحين لعندهم. هالعسل معمول من الخلايا الموجودة بحديقتنا. امرأة إن شاء الله يكون في زبدة. يوميا 6:45 المساء على الام.